نجاة لجنة قاتنا بولاية سوسة، عاملة ضمن منظومة الحظاير دفعة 2 بعد ما تم تقسيمها إلى دفعات. قعدنا نستناو خدمنا في صلب مؤسسات الدولة الكل. أنا شخصيا خدمت في وزارة التربية. وتخلصوا كل شهر؟ نخلصوا كل شهر. ما فماش إشكال؟ ما فماش إشكال بما قيمته 450 دينار لأنه وصلنا ل 500 دينار. قعدنا نستناو في برقية المباشرة والكل، قعدنا نستناو لمدة طالت 14 عام. 14 عام خدمة في كل الوزارات. قلنا احنا خدمنا عسيلو وبعداش ما راني إلا جينا بطاقة شطب. بطاقة شطب بتعالة الفصل 17 من قانون الوظيفة العمومية. الفصل هذايا ينص على عدم توفر حسن السيرة والأخلاق. هذايا فصل تابع. احنا اول حاجه ساعه تسويه وضعيه ماناش ادماج جديد باش يطبق علينا القانون هذا اللي تم تنقيحه في جوان 2021. وقتها احنا ديجا نخدموا في صلب المؤسسات العموميه. بعد ذا كل تصدمنا عائلات معناتها باش تتشتت وكل شيء. اتجهنا الى بعض الوزارات بدون ذكر اسماء كل. اخر حاجه اتصلت بنا وزاره الشؤون الاجتماعيه، قالت لنا التحقوا بيا بتاريخ 7 جويلية 2025. غاديك التقينا بالسيد معناتها بكافه الهيئه وكل. قالت لنا حرفيا رانا بالاستشاره مع السيد رئيس الجمهوريه راهو تم باش يتم تسويه وضعيتكم، ونظرا لذلك معناها لاوامر السيد الرئيس توا تمشيو تعملوا لي مطلب تسويه وضعيه، تجيبوا لي الوثائق اللازمه للادماج بالوظيفه العموميه. وركزوا لنا برشا على البي 3 من ابتداء من 8 جويلة الى منتصف شهر اوت 2025. كانت الناس الكل حاضره وصبينا دوسياتنا وكل شيء وخدينا معناتها ديشارج والكل. اني واحده من الناس بتاريخ 24 جويلية 2025 صبيت مطلب التسويه. قعدنا من بعداش نتصلوا بوزاره الشؤون الاجتماعيه كذا منا كل شهر يقولوا شهر هذايا الشهر هذايا. طالت بنا المده اتجهنا الى مجلس النواب. غادي التقينا بالسيد رئيس مجلس النواب. شرحنا وضعيتنا كالعاده. قلنا رانا تفقرنا، رانا تهمشنا، رانا اصبحنا معناتها ما عندناش حتى مورد رزق، حتى بطاقه العلاج كملوا قصوها علينا، ما عندناش حتى باش نداويو صغيراتنا. القرار هذه قرار نتاع ايقافكم عن العمل وقتاش؟ القرار هذا بالنسبه للدفعه الثانيه جانا في 13 جوان 2025 الى حد الان. وهي اللجنه تعاملت في 24 نوفمبر 2024. بعثوا لنا برقيه الشطب بتاريخ 13 جوان 2025. من بعد قلت لك سيدي الكريم معناها برقيه الشطب قبل ما يقع ادماجكم. قبل ما يقع ادماجنا وما تم تعييننا. وين تعيينكم؟ الالكترونيه. اني واحده من الناس تعينت بالمحكمه معناتها عون اداره بالمحاكم الراجعه بالنظر لولايه سوسه. فرحت ركحت ورقاتي كذا. فما راني تجيني قلت لك بطاقه الشطب معناها البطاقه هذه معناها عدمت عائله كامله راه، خاطر اصبحنا بلا مورد رزق، بلا بطاقه علاج، ما معنا حتى شيء معناتها كايننا ماناش اولاد البلاد هذيا راهو ماناش تابعين البلاد هذيا. انتم سامحني انتم في عمليه الادماج غير ذاك عبر منصه الكترونيه. حطينا المعطيات اللازمه وكل، حطينا 10 شهورات وكاين حاسين المنداف هذايا وما حاطين لنا وزارات معناتها كي احنا ما نمثلوا خطر على الدوله والا احنا نمثلوا على خطر على المجتمع المدني. انت علاش تقبل فيا من الاول؟ انت علاش تفني لي شبابي الكل 15 سنه خدمه، دخلت عمري 29 سنه نخرج عمري 45 سنه، توا ما عاد حتى بلاصه تقبلني حتى بلاصه. قلنا يا برا السلطه الثانيه بعد سيد الرئيس قبل السيد الرئيس بليتو خلينا نتجهوا للسيد رئيس مجلس النواب. اتصلنا به كذا غزر لنا قال لنا اليوم العشيه تعملوا لي رفع مظلمه. عملنا رفع مظلمه بتاريخ 12/12/2025. عملنا رفع مظلمه صبيناه غاديك. قال لنا اليوم العشيه يوصل للسيد الرئيس. فما راني السيد الرئيس اللي هو حبت اوامره بالقطع مع العم الهش والكل. فما رانا اذا قطع ارزاق سيدي الكريم ماهوش يقطع مع العمل الهش، واحنا متاكدين اللي سيد الرئيس ما في بالوش وما علموش. احنا اي اداره اي وزاره نمشيو لها ويقولوا لنا لا راهو صاي سيد الرئيس في باله بالموضوع نتاعنا. شو مطلبكم توا؟ مطلبك انت؟ اني مطلبي واحده من الناس، اني ما عنديش حتى امل في حتى بلاصه الامل اني نرجع نخدم على رواحتي ونرجع نوكل صغيراتي ويتم ادماجي عبر الوظيفه العموميه كما زملائي الكل اللي هما عددهم يتفاوت ل 400 شخص. راه وقع تسويه وضعيه
لم يقع تسوية وضعيتهم، بالعكس وكيف كيف بطاقة شطب باستعمال الفصل 17 من قانون الوظيفة العمومية اللي هو راهو للأمانة ما يطبقش علينا. نعودها ما يطبقش علينا، احنا رانا تسوية وضعية، ماناشنا إدماج جديد باش يطبقوا علينا قانون. شكرا لك.